بهذا الفيديو مشوارنا رح يكون لوحدة من أجمل الجزر الساحلية بأوروبا، الجزيرة الكرواتية هافار. هالجزيرة يلي مساحتها حوالي 300 كيلومتر مربع موجودة مقابل سواحل مدينة سبليت الكرواتية، وبتتميز بكمية خضار رهيبة منوعة بين أشجار الصنوبر والزيتون وسهول كتير من العنب واللافندر. عناصر الجمال متنوعة بهالجزيرة، بتبلش معك من المي الكريستالية للمدينة القديمة وفوقها الحصن العظيم، الكهوف الزرقاء والشطوط الحلوة. التنوع بيخليك تستمتع بكل دقيقة موجود فيها بهالبقعة الجغرافية من الكوكب. خلينا سوا بهالفيديو نشوف شو أحلى شيء بهافا. أخذنا العبار من مدينة سبليت وأبحرنا حوالي ساعة وشوي بالمي لنوصل على مرفأ الجزيرة. وهي وصلنا على هافار، هالجزيرة اللي بتبعد حوالي ساعة عن سبليت. حطينا الشناتي ونزلنا فورا على أول وأجمل شط بهالجزيرة يلي بتوصله بمشوة حوالي نص ساعة بطريق وعر، بس فعلا بيستاهل. وبعد رجعنا لنعمل جولة مسائية بالمدينة القديمة، هالمكان يلي مليان تفاصيل بتوجب الحياة. وأول عشاء لنا بهالجزيرة كان الريزوتو بحبر الكاتل فيش أو الحبار الأسود. رجعنا على الأوتيل لنجهز حالنا لتاني يوم، بما أنه كان المخطط جولة بالسيارة بين أهم ضياع الجزيرة. جولتنا شملت مناطق كتير منهم ميلنا وستاريغراد. ستاريغراد تعتبر أقدم منطقة مأهولة بهالجزيرة. من الصبح ناجين قهوة رح تشربها هون. جيرز. وكملنا بعدها لمخمرة بيت محلي معروف بهالمنطقة. شفنا كيف بينعمل، دقنا جربنا واشترينا. وبعدها لمزرعة اللافندر، بس عوقتنا كان الموسم مقطوف، بما انه وقت تزهير اللافندر هو بين الشهرين السادس والسابع. جولتنا كملت عضيعة صغيرة تاني وشطوط ما بتخلص، وكل واحد أحلى من التاني. ورجعنا بعد الظهر لنلحق غروب الشمس الأجمل بهالجزيرة من حصن الفورتيكا. هالحصن الموجود من العصور الوسطى بيكشف بارتفاعه 262 متر إطلالة رهيبة على الجزيرة والجزر القريبة منها. بتقدر توصل لها الحصن مشي على الدراج أو بالسيارة من الجهة التانية إذا ما كنت حابب تطح مثلنا بالطلعة. أما تدخليه فهي تقريبا 10 يورو. طلعنا غروب وأخذنا طريقنا لطريق مكركب معتم بهالجزيرة لنوصل لمطعم مشهور بالمنطقة بالأكل التقليدي الكرواتي، وتحديدا لناكل الأكل المفضلة يلي هي باتسيكادا.
أكلة مكونة من لحم مطبوخ لمدة طويلة مع باستا البطاطا. أكلة فعلا عظيمة. أما اليوم يلي بعده فكان مخصص للجولة البحرية. هالجولة اللي بتستمر ل8 ساعات وبتكلف حوالي 120 يورو. محطتنا الأولى هي كانت الأهم، زيارة الكهوف الزرقاء. الكهوف المضواي من جوا من انعكاس الشمس من الفتحات الموجودة بالجروف الصخرية من تحت المي. كمية جمال وسحر عظيمين بتخلي عينك تستقصر ترمش. طبعا بوقت المد والموج العالي الممر الضيق يلي بتدخل منه القوارب لجوات هالكهف بتتسكر وبتتوقف الزيارات له. طلعنا من الكهوف الزرقاء وكملنا جولتنا حد هالجروف الصخرية المشكلة بالعوامل الطبيعية بطريقة رهيبة. وصلنا بعدها لمكان بيوقف فيه القارب وبتنزل العالم تتسبح أو تعمل سنوكرينج وتشوف أنواع كتيرة من السمك بهالمي الكريستالية الشفافة. وبعدها كملنا بزيارة سريعة للكهوف الخضراء يلي ما بتقل جمال عن الزرع، لنوصل لآخر محطة بهالجولة على جزيرة مخدمة فيها كتير من المطاعم والبارات لناكل الأخطبوط الفريش المشهور بهالمنطقة. زيارة هالجزيرة كانت خاتمة إلنا للصيف الأوروبي لنلحق آخر سرسوبة شمس، بما إنه بسويد هالسنة ما كان في صيف، شتي خريف شتي، فصلين وزيادة. عكلين بأكد على جمالية هالجزيرة، بس كمان رح نوه إنه الأسعار هون مبالغ فيها، يعني الزيارة لهون مو من الزيارات الاقتصادية. وبنهاية الفيديو راح كمان نذكر بالفولو والسبسكرايب واللايك والشير والكومنت والريتويت. لا هي ما بتزبط، يعني أي شي بيطلع بوجهك بس.